إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. ثم أما بعد، فعود حميد لمختصر منهاج القاصدين نشرع بإذن الله تبارك وتعالى في أول باب يخص ما يتعلق بالقلوب. قال: باب آداب المعيشة وأخلاق النبي أو النبوة. باب آداب المعيشة وأخلاق النبوة التي تتعلق بالنبي صلوات الله وسلامه عليه. قال المصنف رحمة الله عليه: قال: اعلم أن آداب الظواهر عنوان آداب البواطن. اعلم أن عنوان آداب الظواهر عنوان لآداب البواطن، يعني إذا رأيت ظاهر الإنسان تعلم أن هذا عنوان لباطنه. وإن كانت هذه القاعدة أحيانا تختلف، فربما تظهر على الإنسان صورة الالتزام مثلا وصورة الطاعة والعبادة، ويكون هذا غيره في قلبه، وهذه صفة من صفات الإجرام. لكن أصل عدم ذلك بمعنى أنك متى رأيت على الإنسان يظهر عليه صورة الالتزام وصورة كذا وصورة كذا، فهذه دليل أو هذا دليل على أنه طائع. هذه صورة ظاهرة. وإلا فالنبي صلى الله عليه وسلم أول من علمنا ذلك كان له سمت وهدي صورة، فكانت هذه تلزم بداخلها شيء نعرف عنه صلى الله عليه وسلم من العلامات البواطن ومن علامات البواطن. فاعلم أن آداب الظواهر عن عنوان آداب البواطن. وحركات الجوارح ثمرات الخواطر. حركات الجوارح ثمرات للخواطر. أن الإنسان حينما تراه في ظاهره يصلي ويركع ويسجد ويبكي فتراه سبحان الله العظيم، هذا دليل على أن هذا الرجل بداخله خير. أنا مثال لسه ذكره دلوقتي الآن، مثال لسه ذكره النهارده في صلاة الظهر أو بعد صلاة الظهر، كان أخ من الإخوة من العوام فذكر لي مسألة، فوأنا أكلمه ذكرت له حديث أو أثر بالأسير الذي أسره النبي صلى الله عليه وسلم. فلما أتاه النبي صلى الله عليه وسلم فقال له: قال: إن تقتل ذالا، وإن تمن على شيء، وثالثا إن أردت المال أو كل أعطيناك. فذكرت هذا له، فقال النبي صلى الله عليه وسلم فترك وعاد القيد، فقال: ما عندك يا أبا ثمامة أو يا أبا ثمامة؟ فقال: إن تقتل ذالا، وعاد عليه 3 مرات. فلما ذكرت له الرابعة والثالثة والرابعة فقلت له، ثم ذهب بعد ذلك فقال: اذهب فأنت حر. فذهب إلى مكان فاغتسل وعاد إلى النبي صلى الله عليه وسلم يشعر ليلا. مجرد أن ذكرت هذه احنا نذكرها ونعلمها، بكى كالطفل. لنا أكلمك عن رجل كبير، فلما ذكرت له بكى بكاء شديدا وأخذ البدوع، قال: هكذا الإخلاص، هكذا الصدق، هكذا. فهذا هو المقصود هنا. يقول: وحركات الجوارح ثمرات للخواطر. حينما ترى هذا دليل على أن هذا القلب قلب فيه خير ولا لا؟ نور. هو عام من عوام الناس، لكن هذه الكلمة كم أثرت فيه؟ فهذا هو المعنى. قال: وحركات الجوارح ثمرات الخواطر، والأعمال نتائج الأخلاق. فأنت حينما تجد الإنسان يحسن الصلاة ويحسن الكلام، فهذا ناتج عن الأخلاق الصحيحة. والآداب رشق المعارف. الإنسان إذا تأدب وظهرت عليه علامات الأدب فلا رشح يخرج على الظاهر بمعرفة أن هذا الرجل يعرف الأخلاق والآداب. وسائر القلوب هي مغارس الأفعال ومنابعها، وأنوار السرائر هي التي تشرط على الظواهر فتزينها وتحليها. يعني التي تشرط على الظواهر هي علامة من علامات الدواخل. وقد أسلفنا جملة من الآداب بما يغني عن إعادتها هاهنا، لكن نقتصر في هذا الباب على شيء من آداب رسول الله صلى الله عليه وسلم.
وفي الحقيقة والله هذا الباب وبداية الربع الذي بعده يعني نسأل الله عز وجل أن يوفقنا فيه من الأشياء التي نحتاج إليها كثيرا. والله يقول على شيء من آداب رسول الله صلى الله عليه وسلم وأخلاقه لنجمع مع جمع الآداب تأكيد الإيمان بمشاهدة أخلاقه الكريمة التي يشهد أحدها بأنه أكرم الخلق وأعلاهم مرتبة وأجلهم قدرا فكيف بمجموعها صلى الله عليه وسلم. قال سئلت عائشة رضي الله عنها عن خلق رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت كان خلقه القرآن صلى الله عليه وسلم. دي علامة عليه لما يكون النبي صلى الله عليه وسلم خلقه القرآن إذا يغض عند موضع الإلقاء، إذا يبكي عند موضع البكاء، إذا يقوم بالحق عند موضع طلب الحق، يقوم بغض البصر عند موضع طلب غض البصر إلى آخر هذا. خلق القرآن كلمة بليغة تحتاج أن تفصلها كثيرا، لكن هي هكذا في الجملة خلقه القرآن صلى الله عليه وآله وسلم. فقال ويغضب لغضبه ويرضى لرضاه. ولما كمل لله تعالى خلقه أثنى، ولما أكمل الله عز وجل خلقه أثنى عليه فقال وإنك لعلى خلق عظيم. لما انتهى من هذه التربية فإنه لعلى خلق عظيم صلى الله عليه وسلم. فسبحان من أعطى ثم أثنى سبحانه تبارك وتعالى. قال وهذه جملة من محاسن أخلاقه صلى الله عليه وسلم وصفته. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أحلم الناس. كان النبي صلى الله عليه وسلم يتميز بالحلم، كان عنده الحلم. والحلم أنك تستطيع أن تأخذ الحق وتبرزه، ولكنك ربما تترك مثل هذا بقوة على أن تأخذه منه بمحبة. بمثال أنت تستطيع أن تقول لمن لا يصلي الآن أنت مجرم كفرك النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث، وتحتاج أن تقول له والله لو صليت لعفى الله عنك ورفع عنك. تحتاج أن تقول هذا وتستطيع أن تقول الأولى، ولكن الحلم لهذا لأنه قد يكون مغرور بشيء، قد يكون فيه شيء، قد يكون كذا، قد يكون كذا. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم أحلم الناس وأسقى الناس صلى الله عليه وسلم، يعطي ولا الرجل يأتيه يطلب منه الصدقة يعطي له إيه؟ غنم بن جبلين. النبي صلى الله عليه وسلم غنم، أنا عايزك برضه تتخيل الأمر. النبي صلى الله عليه وسلم كان أحيانا يمسك عظمة يأخذ ما تبقى عليها من لحم من شدة الجوع. ده استحضره. فيأتيه رجل النبي صلى الله عليه وسلم يظن أنه إن أسلم معه خلق كثير، فهنا مصلحة الدعوة إلى الله عز وجل، فيعطيه غنم بين جبلين. اللي بيعطوه غنم بين جبلين ما عندوش غنم بين جبال. ما تنساش النقطة دي صلى الله عليه وسلم. كان ربما يأتي إلى البيت عندك شيء تقول لا، تقول اللهم إني صادق. مش كده؟ هو صلى الله عليه وسلم يأتي لعائشة رضي الله عنها فتقول كسرة خبز. أنا كلما ذكرت هذا الله قلبي خفق في خطبة ولا في غيره. يأتيها فتقول كسرة خبز، جعان النبي صلى الله عليه وسلم بقاله 3 أيام ما كانش. فتعطيه كسرة خبز يأخذها النبي صلى الله عليه وسلم يقول يا بني هذا أول طعام يدخل جوف أبيك منذ 3. والله الواحد ما يستطيع أن أول طعام يدخل جوف النبي صلى الله عليه وسلم واحنا بناكل بالليل والنهار منذ 3. النبي صلى الله عليه وسلم نعم، ومع ذلك زي ما قلنا يعطي الغنم بين جبلين صلى الله عليه وآله وسلم. قال وأسأل الناس وأعطف الناس صلى الله عليه وسلم. وكان يخصف النعل. تعالى بقى انتبه إلى البيت، بيت النبي صلى الله عليه وسلم. هناك فرق. النبي صلى الله عليه وسلم بعض الناس بيخصف النعل غصب عنه، مش كده؟ وبعض الناس بيخصف النعل ردا للشر، وبعض الناس يخصف النعل مثل النبي صلى الله عليه وسلم. عندنا الطوائف، مش كده؟ حينما أنت تقوم بخدمة البيت وتفعل هذه الأشياء أحيانا تفعلها وأنت مضطر، وأحيانا ردا للشر، والثالثة هي اللي احنا عايزينها مقصودة، إنك تفعل هذا كما كان يفعل النبي صلى الله عليه وسلم. النبي صلى الله عليه وسلم كان يفعل ذلك وهو يريد بذلك إيه؟ أن يطيع الله أولا، ثم حبا لزوجاته، ثم رفعا عن المشقة عنه. كل دي آلاف في قلب النبي صلى الله عليه وسلم وهو بيقول يعمل ذلك، مع أن النبي صلى الله عليه وسلم يحمل هم الأمة، ولو قال لا أفعل لكان معه حق. نعني إيه أنا أعمله وأنا بقوم بأمة مدخلة في الإسلام، أمة كاملة مدخلة في الإسلام، هيخسف نعم.
لا، يبقى هو لو قال هذا لكان معه الحق، ولكن النبي صلى الله عليه وسلم هذه كانت من رقته وحسن ما كان يفعله مع أزواجه صلى الله عليه وسلم. وكان يخصف النعم صلى الله عليه وسلم ويقطع الثوب صلوات الله وسلامه عليه ويخدم في مهنة أهله، يعني كان يقوم معهم ويصنع معهم ويساعدهم وكذا وكذا صلوات الله وسلامه عليه. وكان أشد حياء من العذراء في خمرها، وفرق شديد بين الإنسان الحليم وبين الإنسان الإله. في حياء مش كده؟ وفي تاني خجل. نسيت ولا نسيت كده؟ في حياء وفي خجل. تكلمنا في الكلام ده من قبل صح؟ ففي فرق بين الحياء والخجل. الحياء انك تستحي من الاشياء التي فيها موضع الحياء، وده اعظم الاخلاق. انك انت مثلا لا تصافح امراه حينما تمد المراه الاجنبيه او التي تحل لك ان تتزوجها، تقول لك اهلا ازيك يا فلان وحشني، فتره انت تقول تستحي مش كده؟ ولا ايه؟ تستحي ولا ايه؟ تخجل. في فرق بين الخجل والايه؟ والحياء. فيقول اهلا ازيك يا فلان عامله ايه؟ انا ما بصليش والله على النساء ما بحبش، بس اعمل ايه؟ كسفتني. فده اسمه خجل. ده اسمه ايه؟ انا عايز اسمه خجل. والحياء انك تقول ايه بقى؟ لا اصافح النساء. النبي صلى الله عليه وسلم لا يصافح النساء، مع ان النبي صلى الله عليه وسلم كان يرى هذا في وجهه يتحول كانه مرآة صلى الله عليه وسلم من شده الحياء، ولكن فارق بين الخجل والحياء. فهو ده الفرق. فالنبي صلى الله عليه وسلم كان اشد الناس حياء، بل العذراء دي في خدرها كانت قديما يعني حاجه غير حديثا، يعني دلوقتي حديثا دلوقتي انت تستحي وما تستحيش، لكن كانت تستحي بشده الحياء، تقعد في مكان في داخل الدار، يعني تقدر تقول كده في منور بالمصطلح الحديث، قاعده فيه عشان ما حدش يشوفها. فالنبي صلى الله عليه وسلم كان يستحي اشد منها، ومع ذلك صلى الله عليه واله وسلم كان اذا وقف امام الحق، مش حاجه اسمها حياء، دي حاجه اسمها اقامه، حاجه اسمها ايه؟ اقامه. فيقول وكان اشد حياء من العذراء في خمرها صلى الله عليه واله وسلم. وكان يجيب دعوه المملوك، يعني لو جاء مملوك وقال له تعالى ايها النبي كل معي، ياكل معه النبي صلى الله عليه وسلم. طب انت متخيل المملوك ده لما يقول لك تعالى كل حاجه لك ايه؟ وذلك يدرس مع النبي صلى الله عليه وسلم وياكل معه، وممكن زي ما قلنا كده يعطيه شيء يعني كسره خبز دي، فيقعد معه ويجلس وياكل، فيشعر المملوك ده انه اطعم النبي صلى الله عليه وسلم. فده من ايه؟ من حسن خلقه صلى الله عليه وسلم. قال وكان يجيب دعوه المملوك ويعود المرضى ويمشي وحده صلى الله عليه وسلم. ومن عادة المتكبرين والملوك وغيرهم انه لا يمشي وحده، لا يمشي وحده مش خايف او مكسوف، لا يمشي وحده، لان من علامات العظم ان يتبعه الناس خلفه عن يمين وعن شمال والعياذ بالله. ولذلك ابن مسعود رضي الله عنه لما كان مسعود هذا الرجل ما مشى خلفه ثلاثه من طلبه العلم قال ارجعوا انه ذله لكم ونكبه لي، مش ورايا ليه؟ فده ابن مسعود رضي الله عنه. فهذا الامر كان يفقه به. اما كون ان هو يمشي مع الناس ويحب ان يمشي الناس والناس تتبعه وتجري خلفه وكذا، هذا خلق والعياذ بالله الملوك واتباع الملوك، ومن صار على هذا الشأن الذي يسقط الحسنات عياذا بالله. نسال الله العافيه. يقول وكان يجيب دعوه المملوك ويعود المرضى ويمشي وحده صلى الله عليه وسلم ويقذف خلفه. ده بقى التواضع. انا ما اعرفش معذره يعني لا احسن ان اخذ الحمار كده، ما اعرفش حتى العجل السكيلت ده ما اعرفش مطالبين الان دلوقتي انك تسوق ده، انا ما اعرفش ولا وانا صغير حتى. فتخيل بقى ان النبي صلى الله عليه وسلم كان يركب مثل هذه الاشياء يردف خلفه الامراء ما يفعلوش ذلك، او يعني الناس العاليه القدر ما يفعلش ذلك، يعني لما حد يركب على فرسه يركب على بغلته يركب وحده، ده اول ادب. فكان النبي صلى الله عليه وسلم يبين التواضع، كان لما ماشي كده يروح فيركب خلف النبي صلى الله عليه وسلم ويمسك في رسول الله صلى الله عليه واله وسلم. قال وكان يجب دعوه المملوك ويعود المرضى ويمشي وحده ويردف خلفه صلى الله عليه وسلم ويقبل الهديه. يقبل الهديه من اي انسان يعطيه اي هديه يقبل منه صلى الله عليه وسلم ويأكلها ويكافئ عليها صلوات الله وسلامه عليه، ويأكل الصدقه
ولا يأكل الصدقة، فإن الصدقة حرام على النبي صلى الله عليه وسلم. وقال للحسن كخ كخ، لما أخذ تمرة من الصدقة توعى فمد إيده فأخذها، فلما أخذها قال كخ كخ، هذه لا تحل لنا، هذه لا تحل لنا. قال ويكافئ عليه ولا يأكل الصدقة ولا يجد من الدقل ما يملأ بطنه صلى الله عليه وسلم. مع ذلك لا يجد من الدقل ما يملأ بطنه صلى الله عليه وسلم. ولم يشبع من خبز بر 3 أيام تبعا. النبي صلى الله عليه وسلم يقول البر بتاعنا احنا هو القمح، النبي صلى الله عليه وسلم ما قراهوش لما تستطيع انك ترسل وخلي القصد ده معول عليا، ان النبي صلى الله عليه وسلم لم يرى رغيفا من اللي انت بتشتريه تعريفا، اللي هو ما يعرفش الحال وصل فين، لكن هذا الرغيف النبي صلى الله عليه وسلم ما شافوش وما كانوش صلى الله عليه وسلم. النبي صلى الله عليه وسلم كان اكثر حاجه ياكلها رغيف ايه؟ بالشعير. رغيف بالشعير ما اعرفش، جربوا مره كده وشوفوا شكله عامل ازاي. فالنبي صلى الله عليه وسلم كان ما راى هذا صلوات الله وسلامه عليه. قال وكان يعصر بطنه الحجر من الجوع والحجران، يعني كان يعصر بطنه حجر وحجران. يعني ايه حجر وحجران؟ يعني كان الصحابه لما يكونوا في حاجه الجوع يعصرون البطن بالايه؟ بالحجر. النبي صلى الله عليه وسلم كان من شده الجوع اكثر منهم، فكان يعصر بطنه بحجران. قال وكان يأكل ما حضر وما عاب طعاما قط، إلا أنه إذا لم تكن نفسه يعني تحبه يأكل نفسه عافية ويترك. لما يسأل ذلك لما وضع أمامه إيه؟ الضفدع، اللي هو إيه هو الضفدع؟ اللي هو إيه؟ عارفينه؟ في كده حيوان كده شبه العرسة كده، هو بيستخدم كده، فده حلال أكل مش حرام. فلما وضع أمام النبي صلى الله عليه وسلم فقال لكن أجد نفسي تعافى، فأكلوا به خالد بن الوليد رضي الله عنه. وكان لا يأكل متكئا، ودي من العلامات الغير صحيحة انك تأكل متكئ هكذا، لا تجلس في الجلسة التي تجلسينها في كذا الطعام تأكل منه. أما الإنسان إذا كان مريض فهو مش يأكل متكئ، يأكل وهو نايم مفيش مشكلة، بس أنا بتكلم على آداب العموم في العموم. وكان لا يأكل متكئا ويأكل بالماء صلى الله عليه وسلم. إذا وضع الطعام أمامه فمن تماما يجبروش، مش كده؟ عارفين فلما يجلس يأكل ما تخليش أنت قدام منه دايما السلطات وتترك الأشياء التي تميل إليها النفوس، الناس الله يعافيها بعيدا عنه، مش كده ولا إيه؟ فلكن الأصل أنك تأكل مما يليك. قال وكان أحب الطعام إليه اللحم. إذن هذا دليل على أن أكل اللحم في حد ذاته شيء لا ينقص الإنسان. بعض الناس يقول لك أنا بحب اللحم، تستحي فين الحياة وفين كذا وفين كذا. لا، النبي صلى الله عليه وسلم كان يحبه، لكن إن وجد، خد بالك من هذه المسألة، إن وجد. وإلا فالنبي صلى الله عليه وسلم كان لما تيجي قراع يأكل منه. طب ما عندوش قراع، عندكمش لسه الخبز. هكذا كان النبي صلى الله عليه وسلم. وكان أحب الطعام إليه اللحم ومن الشاة الكتف، صلى الله عليه وسلم. ومن البقول الدباء. تعرفون الدباء ولا لا؟ كنا ذكرناها الكلام. الكوسة، بس مش الكوسة بتاعتنا. نعم، مش الكوسة بتاعتنا. ومن الصبغ الخل. ومن التمر النبي صلى الله عليه وسلم كان يأكل الخل. يقول الحديث فيه نعم الإذن إيه؟ الخل. ومن التمر العجوة صلى الله عليه وآله وسلم. وكان يلبس ما وجد، يعني أي شيء يلبسه النبي صلى الله عليه وسلم هو شيء طيب يستخدم. قال وكان يلبس ما وجد، مرة برد حمراء جبة صوف صلى الله عليه وسلم. وكان يلبس لباسا من اثنتين مما يسمى الأشبه بالبنطال وعليه شيء كما كان يلبسه أهل اليمن. لبسه النبي صلى الله عليه وسلم، ولبس النبي صلى الله عليه وسلم الأحمر، لكن كان إيه بقى؟ فيه خط أسود. ده تعليق الشيخ ابن القيم رحمة الله عليه لما ذكر هذا، أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن لبس الأحمر للرجال، تلبس أحمر صافي كده نهى عنه النبي صلى الله عليه وسلم. لكن إذا كان مخالط لبس النبي صلى الله عليه وسلم مثل ذلك. وهذا هو الجمع بين الأدلة، أن لبس الأحمر المخطط أو مزركش أو كذا يمشي مفيش مشكلة، لكن إنك تلبس أحمر قواني فقط هذا هو الذي نهى النبي صلى الله عليه وسلم عنه. حديث ابن عمر معروف، وقد ذكرنا الشيخ الإمام ابن القيم رحمه الله عليه.
ويركب تارة بعيرا وتارة بغلة وتارة حمار ويمشي مرة راجلا حافيا صلى الله عليه وسلم. النبي صلى الله عليه وسلم مشى بنعل مشى ايه؟ حافي صلى الله عليه وسلم. ذكروا ان احمد بن حنبل رحمه الله عليه لما قطع النعل قال ايه؟ لما قطع النعل اتي لك بنعل فمشى حافي. ده ايمان مشى في الشارع حتى انت مشى حافي. طبعا الموضوع ده ممكن يكبر في نفسك كيف امشي حافي؟ الامام احمد مشى حافي وقال لنا ايه؟ مش كده؟ يعني النعل النهارده موجود مش موجود هتفرق ايه؟ هنقف بين يدي الله عرايا. تفرق النعل؟ لا يفرق، لكن الانسان يحب ان يلبس ذلك وهذا لا شيء فيه. النبي صلى الله عليه وسلم كان يلبس هذا، لكن ثبت ان النبي صلى الله عليه وسلم لما انقطع النعل مشى حافي صلى الله عليه وسلم. قال وكان يحب الطيب، ودي شيء طيب. الانسان يحب الطيب، يحب العطر، يحب يتطيب، لان الطيب ده شيء طيب يزكي النفوس. نفس احيانا لما تمل. يعني انا عايز اقول لك مثلا لما تكون قاعد مثلا في درس كتاب ويجي اخ كده ويروح مديك طيب، احيانا الاخوه تعمل كده فتشعر ان حصل لك نوع من انواع النشاط، واحيانا يعطيك طيب عشان تعسم المجلس وتمشي، مش كده؟ فعشان كده بقول احذر بقى. يعني مساله الطيب دي مساله مهمه. الحاجات القديمه بتاعت زمان دي كانوا بيجيبوا حاجات اسمها ايه؟ فل. يا اجارك الله من هذا. حاجه كده بيسموها فل. زمان انا اذكر اول ما جبت العطور اللي هي الزيتيه دي، اول ما بدات عليها فجبت مره منها. اذكر دخلت البيت عندنا كان البيت هيطفش. ايه ده المنهج؟ اذكر ان امي لا يغفر لها اخذت مثل هذا القطع من وقالت والله هذا بتاع الاخوه. قلت لها ده بتاع الاخوه. ده بيخش فعلا نفرت البيت وتقول ما بتروحش عندك قاعد كام يوم على مثل هذا النحو. فالإنسان ينبغي عليه أن يفكر يعني في أشياء دي اسمه طيب. هذا اسمه إيه؟ اسمه طيب. نعم. قال وكان يحب الطيب صلى الله عليه وسلم ويكره الريح الخبيثة صلى الله عليه وسلم عليه. ويكرم أهل الفضل ويتآلف أهل الشرف. يعني المسألة أهل الفضل وأهل الشرف لما تجد الإنسان في حالة من الكسر ما تزيدش عليه، لأن ده ممكن يأتي بالمخالف. يعني بعض الناس مثلا لما بيصيبوا الفقر مثلا كان غني فيجي تقول له يا عم العمل ده عباده وكذا وبتاع، روح شيل رمله مع الناس وشيل انابيب مع الناس واعمل كذا مع الناس، ده خير. انا عارف الكلام ده، بس هل هذا يصلح؟ لما تيجي تتكلم مع الناس، يعني رجل مثلا كان في قوم مثلا رجل كبير في قوم مر بيه ايام وصل لهذه الظروف، انت تحمله على مثل هذا؟ لا يجوز. انا ما بتكلمش ده حلال، انا عارف ان ده حلال، لكن هذا لا يجوز. يحمل ايه؟ عاش عمره كله ما يعملش، تقول احمل. عاش عمره كله يستحي بمثل هذا، تقول له افعل. نعم انا عارف ان ده حلال، لكن لما تيجي تحمل عليه يعني ارفعه في نفس القدر. النبي صلى الله عليه وسلم يفعل ذلك. النبي صلى الله عليه وسلم كان يفعل ذلك. لما دخل النبي صلى الله عليه وسلم مكه قال لزوج هند اسمه ايه؟ ابو سفيان. لما دخل النبي صلى الله عليه وسلم قال من دخل بيت ابو سفيان فهو ايه؟ ليه ابو سفيان؟ مين ابو سفيان؟ ده لسه اسلم. ابو سفيان ده لسه يدور اعلى الاسلام دلوقتي، ده في ناس افضل منه، ده بلال قبل منه وافضل منه. لكن لماذا قال النبي صلى الله عليه وسلم ذلك؟ يرفع درجه هذا الرجل، لان الرجل كان عارف القوم، دي قوه في قومي ودي سطوه في قومي واسلم حديثا، فيرفع النبي صلى الله عليه وسلم من امره. ما قالش لا ده هو ده والله ده، لو قال بلال لكان بلال خير، مش كده ولا ايه؟ ولكن هذا يحتاج الانسان يكون فقيه في مثل هذا. ما يحملوش يقول لك انا والله يعني اريد منك مبلغ اعمل بيه كذا وكذا وكذا، تقول مش عارف اروح اشتغل كذا واعمل كذا واعمل كذا. نعم هو مطالب، لكن ربما يحتاج اليوم وبعد ذلك يحسن البيع يحسن الشراء يحسن كذا. فهذه المساله لابد ان تلتفت اليها، لابد ان تلتفت اليها. نعم. يقول ولا يشفو على احد صلى الله عليه وسلم ويقبل معذره المعتذر اليه، يعني يقبل العذر. يجي واحد مثلا يخطب معاه يقول له والله انا اسف فعلت كذا كذا وانا كنت مخطئ، يقبل منه صلى الله عليه وسلم. لا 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 ده انا فاهم غير كده. وبعض الاخوه اتمنى لما يجي اخوك اليك وقد اخطا معك في مساله يجي يعتذر لك يا اخي والله انا معذره انا كنت مخطئ ما تزعلش مني او كذا. بعض الاخوه يا يزال يتمسك بحقي وكأن الحق ده لا ينزل ابدا. ليه يا اخي؟ ده النبي صلى الله عليه وسلم صلوات الله وسلامه عليه اما يجي انسان يخطأ معه ويقول له معذره انا كنت مخطئ، فكل لا تثريب عليك خلاص نجري الامر مفيش مشكله. انما تقول لا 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 ده انا كنت كذا وهو من كذا، اعلم لك حق. بس النبي صلى الله عليه وسلم كان افضل منك وكان يقبل مثل هذا صلوات الله وسلامه عليه. قال
ولا يشفو على أحد ويقبل معذرة المعتذر إليه. يمزح ولا يقول إلا حقا. يضحك، يحب الضحك صلى الله عليه وسلم، ويضحك الناس مش يضحك بقى مستعجل صلى الله عليه وسلم، ومع ذلك لا يقول إلا حق، ما يقولش نكتة. ما ينفعش يقول نكتة، النكتة دي يعني كذب يدخله النار بنص حديث النبي صلى الله عليه وسلم. ولكن كان يداعب الناس ويتكلم معهم، ويأتي المرأة يقول لن يدخل الجنة عجوز. عجوز تبكي المرأة. واخد بالك؟ ده هذا من مضاحكة النبي صلى الله عليه وسلم، فيبين لها النبي صلى الله عليه وسلم سيجعلهم مرة أخرى صغارا يعني في السن. قال ويمزح ولا يقول إلا حقا صلى الله عليه وسلم، ويضحك في غير قهقهة. يضحك النبي صلى الله عليه وسلم لا يقهقه، وإنما كان أكثر حاجة إن هو يبان نواجذه صلى الله عليه وسلم من كثرة ما يرى، ويتبسم كثيرا صلى الله عليه وسلم. هو الإخوة ويضحك بطريقة ما ينفعش الطريقة اللي بيضحك فيها، يعني أنت تبقى أنت من البلكونة سامع صوته في آخر الدنيا هناك بيضحك مش بقول عوام، لكن وعوام الناس منا ما احنا عوام، لكن اتكلم عن هو بدا يلتزم الطريقه، فيضحك بصوت يعني ما كان هذا النبي صلى الله عليه وسلم. اكتب نفسك قدر ما تستطيع، يعني على قد ما تستطيع، يعني كذا يقول ويضحك في غير القهقه صلى الله عليه وسلم. لا ولا يمضي عليه وقت في غير عمل لله تعالى. ودي بقى هي القضيه، انك انت عندك فقه الامر الواقع، انك انت الان في درس انتهى الدرس، بعد كده عندك ايه؟ عندك سنه هتصليها مثلا، عندك كذا هتفعل، هتسعى الانسان تعطيه مال، هتسعى الانسان تكون صاحب في الله، بعد كده عندك اذكار وردك من القران مثلا، يعني عندك كذا هتنام عشان تصحى الصبح، لما تصحى الصبح هتفعل كذا. كل هذه الاشياء اشغل وقتك دائما بطاعه الله. على طاعه الله هتجد ان الوقت مش هيكفيك، وتجد البركه وتجد السعه. لا سيما في الايام اللي احنا فيها دي، ايام اللي فيها ايام ضنك يا اخي، والله هذه الآيات نسأل الله عز وجل يكشف عنا هذا الأمر. منذ 3 سنوات 3 سنين ونص، مش 3 سنوات، 3 سنين ونص ونحن في ضنك شديد. إيه ورب الكعبة، هذا الضنك يكشفه الله عز وجل عنك بإيه؟ بكثرة الطاعة والسعي في الذكر، وتعلم أن الأمر خلاص، يعني أنت تموت النهارده وبكرة، حط دي في ذهنك، فتسعى دائما بالطاعة واللي تستطيع أنك تفعله فعله. إن الله عز وجل لا يكلف نفسا إلا وسعها. نعم. قال ولا فيما لا بد منه من صلاح نفسه، وما لعن امرأة ولا خادما قط صلى الله عليه وسلم. لكن هاتي معنى ربما أشياء النبي صلى الله عليه وسلم لما غضب لله ضرب عائشة، وهذا ثبت لما قال أرأيت أن يحيف الله عليكم ورسوله. لما بدأت عائشة تفهم فين غلط النبي صلى الله عليه وسلم شبه لكذا لماذا؟ لله. لكن النبي صلى الله عليه وسلم كان يطلق لما وكز عائشة ولا كذا أو وكذا هكذا، كان هذا لله صلى الله عليه وسلم. لكن النبي صلى الله عليه وسلم كان يطلق ولا يعاقب بالضبط، وإنما لما كان هذا كان إيه؟ لله تبارك وتعالى. قال وما لعن امرأة ولا خادما قط صلى الله عليه وسلم. ما يعني كان الخادم بتاعه مين؟ كان يقول له ايه؟ يضع الطعام، ما قال الطعام ده وحش ولا حلو. 10 سنوات يا له من نعمة أنعم الله عز وجل، يا ليتنا كنا هؤلاء الخدام. 10 سنوات النبي صلى الله عليه وسلم ما قالوش انت جبت ده ليه وما شفتش ده ليه صلى الله عليه وآله وسلم. نعم. يقول وما ضرب أحدا بيده قط صلى الله عليه وسلم إلا أن يجاهد في سبيل الله. هذه النقطة أنا حبيت أن أنا أعرض بها، وما ضرب أحدا بيده قط، لا ثبت الخبر في العالم الصحيح أنه وكز عائشة لما قالت أن هو ذهب إلى إيه؟ ظنت أن هو هيفتحها ويذهب إلى بعض أزواجه، الحديث في الصحيح. قال وما ضرب أحدا بيده قط إلا أن يجاهد في سبيل الله صلى الله عليه وآله وسلم. وما انتقم لنفسه إلا أن تنتهك حرمات الله. ده يفهمك بقى الحتة الأولية. هنا ما انتقمش لنفسه ولما وكز عائشة تنتهك حرمات الله، أنت تفكر إن أنا رسول وحافظ؟ ده معنى الكلام، مش ممكن. قال وما انتقم لنفسه إلا أن تنتهك حرمات الله صلى الله عليه وسلم. وما خير بين شيئين إلا اختار أيسرهما صلى الله عليه وسلم. طبعا يقرأ هذا، طبعا يقرأ باب الحج يعرف ده. يصير الرجل يقول فعلت كذا يقول لا احلق ولا حرج، وافعل كذا ولا حرج. بعض الناس قال ايه من العلماء وانا انتمي الى هذا القول، افعل ولا ايه؟ افعل ولا حرج، افعل ولا حرج، افعل ولا حرج. لما يجي نغير معاني بقى الحرف نفسه، حروف لا حرج دي غيرها وقال افعل ولا حج.
لأن بعض الناس ربما يتنازل عن أقوال النبي صلى الله عليه وسلم ويفكر إن كل حاجة تمشي، زي صنف بعض المعاصرين بعض الكتب غير فيها معاني الحج. يقول لك النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول افعل ولا حرج، افعل ولا لا، خلي بالك، افعل ولا حرج من الاشياء اللي تمشي. انت ايه؟ حلقت قبل ما ايه؟ قبل ما تغير هدومك، او عملت العكس، او ذبحت، او الاشياء الخمسه اللي هو بيعملها يوم العيد، يوم الفطر، يوم النحر. فلما فعل ذلك النبي صلى الله عليه وسلم يقول ايه؟ افعل ولا حرج. فلما تيجي انت بقى ما تحرمش، يقول لك افعل ولا حرج. افعل ولا حرج ازاي؟ ولذلك لما صنف هذا المصنف حفظه الله هذا الكتاب قال ايه؟ افعل ولا ايه؟ ولا حج. ما ده مش حج اللي انت بتعمله ده. نعم. قال: وما خير بين شيئين صلى الله عليه وسلم الا اختار ايسرهما صلوات الله وسلامه عليه، الا ان يكون مأثما او قطيعة رحم. ما ينفعش ان احنا نتنازل في الاشياء كمثل هذه، فيكون ابعد الناس منه صلى الله عليه وسلم. وقال انس رضي الله عنه: يا ليتنا كنا مكانه. انا لما اقرا هذا اشعر بهذا، يعني في سبحان الله اخذ النبي صلى الله عليه وسلم 10 سنوات عمره، مش عايز حاجه ثانيه، يعني يخدمه ثمن، مع انه عاش بعد ذلك وكان من اخر اصحاب الذين ماتوا. لكن الانسان لما يخدم النبي صلى الله عليه وسلم 10 سنوات يا لها من نعمه من الله. نعم. قال انس رضي الله عنه: خدمته 10 سنين صلى الله عليه وسلم، فما قال لي صلى الله عليه وسلم اف قط صلى الله عليه وسلم، ولا قال لشيء فعلته لما فعلته كما يفعل الناس هكذا، لما فعلته، ولا لشيء لما فعله الا فعلت كذا. يجي له بالطعام ما جابوش بالطعام، ما جابوش بالطعام، يجي له بالطعام بصوره مش حلوه ياكل منه وياكل معه. ما ذكر النبي صلى الله عليه وسلم له كلام ينكر عليه شيء في 10 سنوات. ممكن يكذب الصحابي؟ حاشا لله، مش ممكن، مستحيل. ليه مستحيل؟ لأنه لو كذب الصحابي لما نقل إلينا خبر صحيح ولرددنا السنة كلها. لكن الصحابي لا يكذب، الصحابي عدل ضبط ثقة. نعم. قال: ومن صفته في التوراة صلى الله عليه وسلم: محمد رسول الله عبد المختار صلى الله عليه وسلم، ليس بفضل ولا غليظ ولا صخاب في الأسواق. واخدين بالكم يا إخوان؟ ولا إيه؟ ما يطلعش في الاسواق ودي مش بكذا ودي مش بكذا ولا كذا، وانت بتسمع وانت ماشي كده. واحيانا بيحصل استطراد طويل عريض انا بسمعه ببقى ماشي متكدر منه، نلاقي اخ من الاخوه واقف في السوق يقول له لا دي ب3 تعريفه، لا دي مش عارف كذا، ده كذا، ويفضل يزعق في السوق ويعمل مشكله. يا اخي نعلم اشتري ولا نعلم اتركه. فليس بصخاب. يبقى الامر افظع بقى للبيع نفسه، وده المقصود عيني. انا ذكرت المشتري لهذا لا يخصنا عموما، لان معظمنا مش بيبيع في الاسواق. لكن لما يبقى الأقع على مثل هذا، والله يا أخي ده ثمنه كذا، يقول لك والله أنا عايزه كذا، مش تبيعوا لي كذا، يقول لك لا خلاص تنتهي القضية. إنما اللي بيحصل في الأسواق ده غير صحيح. قال: ليس بفضل ولا غليظ ولا صخاب في الأسواق ولا يجزي بالسيئة السيئة. وده بقى الخمس، تجزي بالسيئة الحسنة. لا تجزي بالسيئة بس صلى الله عليه وآله وسلم. قال: ولا يجزي بالسيئة السيئة ولكن يعفو ويصفح صلوات الله وسلامه عليه. وده موجود فين الكلام ده يا اخوان؟ قبل بعثة النبي. نعم، قبل بعثة. في ايام مين؟ التوراة نزلت على مين؟ على موسى عليه السلام. نعم. قال: وكان من خلقه انه يبدا بالسلام من لقيه. يبقى دي بقى ده برضه من الحمد لله احنا عندنا ده، بس احنا بنشجع بيها تاني انك انت اسرع لما تلاقي اخ يقول السلام عليكم ابدا انت بايه؟ بالسلام عليكم. نعم، أنا أعرف إن بعض الناس ما يحبش يلقي السلام عليك، لا الموضوع قلة قليلا يعني، لكن أنت ابدأ بالسلام، اسرع أنت بالسلام، أول ما تقول السلام عليكم ابدأ بهذا، ويا سلام لو تصافحه كده خير، لو عارف أنت لو صافحته ممكن يديك حاجة كده ما تصافحوش، بس قول السلام عليكم، ابدأ بالإيه؟ بالسلام. يقول: وكان من خلقه أن يبدأ بالسلام من لقيه صلى الله عليه وسلم، ومن فارقه بحاجة صابرة حتى يكون هو المنصرف. النبي صلى الله عليه وسلم لما يقابل إنسان ويجي ينصرف منه ما ينصرفش هو أولا، يحاول بقدر المستطاع إن يجعله هو اللي ينصرف. زي ما هتأسف بعدين إنك أنت لما تصافح إنسان يفضل أنت ماسك إيده على قدر المستطاع. نعم أحيانا الموضوع ده فيه مشقة إنك تفضل ماسك إيده ويخرج مستنيها عشان تسلم على فلان أو تسلم على كذا، نعم، لكن كان ده من خلق النبي صلى الله عليه وسلم. دي من الآداب اللي إحنا أحيانا أنا أخطأ فيها هذه الآداب، إنك لما تيجي تصافح أحد قدر المستطاع خليك أنت اللي ماسك إيده. واضح يا أخوان؟ مش واضح؟ والله شكله كده مش كله واضح. انك انت ابدا اول ما تصافح بس ما تلعبش اسمه ايه ده؟
حاجات بتاعت الاغراض دي، لا بالراحه. فلما يجي تصافح كده صافح وافضل مثلا كيف حالك يا اخي، عامل ايه كذا. يعني افضل ليك انك تخليه هو يسيب لك اولا، فتبقى انت مقدم في الحسن عنه، وانت مقدم في الحسن ايه عنه لو فعلت هذا. لكن مش معنى كده بقى ان انتوا الاثنين فقهاء ونقعد ساعه عن كده فده ما يصلحش الكلام ده. لكن هذه السنه كان النبي صلى الله عليه وسلم في الكلام. قال وما اخذ احد يده فارسل يده حتى يرسلها الاخر صلى الله عليه واله وسلم. مين الاخر بقى؟ الثاني سادس النبي صلى الله عليه وسلم لسه نازل صلى الله عليه واله وسلم. وكان يجلس فيه، طبعا ده مع الرجال سمعت ايه في الخطأ الكلام ده اللي بنتكلم فيه في مصافحه ايه؟ الرجال. نعم. قال وكان يجلس حيث ينتهي به المجلس، ودي مساله مهمه جدا انك تسعى انك انت اخر ما تجد المكان مش فاكر لا يدفع المكان مفيش مشكله. وده احنا بنلاقي في صلاه الجمعه احيانا الاخوه بيفوتوا، مش الاخوه عموم الناس يعني بيفوت هذا يبقى المسجد مثلا في بعض حتت فاضيه فارغه في المسجد، وهو ممكن يكون حد جاي متاخر، اسعى ان انت تخش فيها. نعم احيانا ممكن تتطاول على الناس بينه وده منهي عنه، لكن ما تسيبش فرجه. ما يبقاش المسجد مليان من بره وعندك مثلا 5-6 اماكن فاضيين في المسجد، 5-6 اماكن يسعى 5-6 اشخاص يعني فاضيين في المسجد، ده املى هذه الاماكن، املى ايه؟ اسعى في المكان ده تكون فيه. نعم. قال وكان يجلس صلى الله عليه وسلم حيث ينتهي به المجلس مختلطا باصحابه كانه احدهم صلى الله عليه وسلم، فياتي الغريب فلا يدري ايهم هو حتى يسال عنه. فين النبي صلى الله عليه وسلم؟ مش حاطط له بقى كرسي كبير وبتاع ومش عارف ايه يهوي واحد، مفيش الكلام ده. النبي صلى الله عليه وسلم يجي في وسط الاخوه وقعد خلاص انتهى مجلسه عند النبي صلى الله عليه وسلم. لكن ما يعرفوش ممكن الرجال من بعيد، لكن على النبي صلى الله عليه وسلم علامات النبوه الذي عنده بصر وبصيره. حينما يلمح كده تخيل النبي صلى الله عليه وسلم لا بد ان يعني يخطف بصره مثل هذا رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال وكان طويل السكوت، ما تكلمش كثيرا، انما احيانا لما كان بيتكلم كان بيستطرد. يبقى انت خد بالك مساله دي، هو النبي صلى الله عليه وسلم ما بيتكلمش عشان خاطر ان هو يحكي حكايات كده مالهاش ايه، لكن صلى الله عليه وسلم مما ذكر عنه انه خطب يوما كاملا صلى الله عليه وسلم، صعد على المنبر بعد الفجر فخطب الناس، فنزل فصلى الضحى، ثم قام فخطب في الناس، ثم لما اقترب وقت المغرب الظهر نزل فصلى، ثم قام فخطب في الناس حتى وقت العصر، حتى قال ما بقي من القيامة، ما بقي من الساعة إلا كما بقي من يومنا هذا بعد العصر. خطبة يقول يعني أحد الصحابة يقول ذكر فيها النبي صلى الله عليه وسلم كل شيء، حفظه من حفظ وضاع منه من ضاع. يبقى في الخطبة دي ذكر النبي صلى الله عليه وسلم كل ما يخص الدنيا والآخرة في يوم صلوات الله وسلامه عليه. ومع ذلك كان النبي صلى الله عليه وسلم أحيانا يقلل الكلام صلى الله عليه وآله وسلم. قال وكان طويل السكوت فإذا تكلم لم يسرد كلامه بل يثبت فيه ويكرره ليفهم. يعني أحيانا النبي صلى الله عليه وسلم كان يتكلم بالكلمة 3 مرات، وده ثبت عنه النبي صلى الله عليه وسلم، لكن ده مش في كل كلام. عشان بعض الناس أحيانا بياخد الحديث ده حديث مختلف، إنه أنت عشان تتكلم تحتاج إن أقول لك مثلا إيه افطر أو افطر اليوم، افطر اليوم، ما أنا كده فعلت السنة. لا النبي صلى الله عليه وسلم كان يقولها فعلا احيانا لما يرى من امامه انه مش فاهم كلامه فيثبت الكلام. فمش من السنه ان انت كل كلام تكرره 3 لان مكان هذه النبي صلى الله عليه وسلم، انما فعل ذلك. نعم فعل صلى الله عليه وسلم. وكان طويل السكوت فاذا تكلم لم يسرد كلامه بل يثبت فيه ويكرره ليفهم. وكان يعفو مع القدره صلى الله عليه وسلم ولا يواجه احدا بما يكره. وكان أصدق الناس لهجة صلى الله عليه وسلم وأوفاهم ذمة صلوات الله وسلامه عليه. ذكرت أن حتى كان في الجاهلية النبي صلى الله عليه وسلم ذهب للقاء أخ، مش أخ واحد من الكفار، فذهب النبي صلى الله عليه وسلم ووقف في الميعاد فتأخر عليه الرجل يوما ثم تأخر يوما ثم جاءه في اليوم الثالث. النبي صلى الله عليه وسلم مستني خلاص هم اتفقوا أعطاه كلام هيروح له، فوقف النبي صلى الله عليه وسلم فمكث 3 أيام، فلما جاءه فقال يا أخي لقد أثقلت عليه. النبي صلى الله عليه وسلم أنت تأكد 3 أيام أنا مستنيك. فتخيل هذا فعل النبي صلى الله عليه وسلم قبل أن يكون نبيا، هذا وهو شاب صغير صلى الله عليه وسلم قبل النبوة، فهذا دليل أنه كان بيفي بالميعاد ولا لا يفي. 3 أيام وقف النبي صلى الله عليه وسلم ينتظر البشر، وهذا والدل فإنما يدل
يدل على أنك لابد أن توفي بالعهد والميعاد. نعم. قال وكان أصدق الناس لهجة وثور ذمة وألين عليك صلى الله عليه وسلم الوصية وأكرمهم عشرة ومن رآه بديهة هابه. أول ما قال النبي صلى الله عليه وسلم تالي عليه علامات الهيبة، هذا النبي صلى الله عليه وآله وسلم. ومن خالطه معرفة أحبه، اللي يعرف النبي صلى الله عليه وسلم يحب أن يخالطه ويحب يقعد يجلس معه، يعني تقول له امشي وانت معه شوية، عايز يقعد مع النبي صلى الله عليه وآله وسلم. وكان أصحابه إذا تكلموا في أمر الدنيا تحدث معهم، أحيانا يذكروا حاجات دلوقتي يعني حاجات غالية وحاجات رخيصة كلام من هذا، لكن مش استطراد على طول يعني، فكان يتكلم معهم. وكانوا يتذاكرون أمر الجاهلية فيضحكون ويبتسمون صلى الله عليه وسلم، فيبدأ يتذكروا أمر الجاهلية. كان بعضهم يضرب بعض في الحديث ده بقشر البطيخ، هذا ثابت، لأنه كان بعضهم يقعد يهزر ويضحك لغاية بس ملوش كلام ده يعني. كان بعضهم يأخذ قشر البطيخ ويلقي بعضهم بعض على سبيل المداعبة يعني. فكان النبي صلى الله عليه وسلم أحيانا يسمع هذه الكلمات اللي كانت في الجاهلية. اللي كان عمر رضي الله عنه يفضل صانع الصنم طول الليل، يصحى الصبح جعان، طب ده صنم إله وكده بس أنا جعان، يبقى الجوع ولا الصنم؟ جعان، فيروح واكل إيه؟ فيدخل هذا عمر يضحك ويضحك النبي صلى الله عليه وسلم. فكان النبي صلى الله عليه وسلم لا يضحك ضحك يعني كده زي بتاعنا، وإنما كان يتبسم تبسما شديدا. نعم. قال وكانوا يتذاكرون أمر الجاهلية فيضحكون ويبتسمون. وكان أشجع الناس صلى الله عليه وسلم. قال بعض أصحابه كان إذا احمرت الحلق يعني اشتدت الحرب واشتدت المعركة واشتد البأس أتقينا أو أتقينا لرسول الله صلى الله عليه وسلم، يعني كنا يعني اللي يحفظنا من الضرب ده مين؟ النار خلف النبي صلى الله عليه وآله وسلم. قال ولم يكن بالطويل البائن ولا بالقصير، السؤال مش طويل قوي في نفس الوقت ما كانش قصير قوي. قال لا بالطويل البائن ولا بالقصير، كان ربعة القوم، ربعة بين الرجال يعني متوسط، هو طويل أو قصير. وكان أزهر اللون ولم يكن بالآدم، آدم يعني أسود. وكان رجل الشعر، يعني شعره ليس بالطويل اللي هو المنبسط خالص، وليس بالجعد. قال وليس بالبسط ولا الجعد القطط. وكان شعره إلى شحمة أذنيه. لذلك نقول لو إنسان أطال شعره دلوقتي هل يجوز؟ نعم يجوز، لا بأس بذلك، لكن لا تتشبه بالنساء. يبقى أنت لما تطيل شعرك وتقول لي كان النبي صلى الله عليه وسلم شعره على الواحد والساعة كان بيحلق شعره النبي صلى الله عليه وسلم أيضا. إذا لو هتطيل شعرك طيله كالرجال، ما تجيش في الزمن اللي احنا فيه ده وتطيل شعرك تتشبه بالنساء. مثلا والله أنا من يومين أو من أكثر من يومين رأيت منظر بقيت مستحي، واحد ماشي في الشارع عايز أوقفه وأكلمه في نفس الوقت أقول ربما لا يقبل مني هذا الكلام ويشتد علي في مثل هذا، أقول لا والله ده أنا كده مبسوط كده. رأيت رجل والله شعره أكلت يطير من الخلف كده، وفي حاجة بتاعت البنات اللي بيعملوا كده شعرهم كده، ده اسمها ايه؟ التوكل بتاع دي كده، عامل كده نص شعره كده وعامل كده وماشي وروح. فكل لله عليك، أنا مش أنا اللي رأيته، لو أن الرسول صلى الله عليه وسلم ماذا يصنع فيه هذا؟ طب بلاش النبي صلى الله عليه وسلم، لو رأى عمر يعمل فيه عمر بن الخطاب رضي الله عنه، لو رأى مثل هذا يعمل فيه. فأمر جلل، أنت مسلم كيف تصنع في نفسك هكذا؟ يعني كيف تتردد لهذه الصورة مزرية؟ كيف تصل إلى هذه الحالة؟ صلى الله عليه وسلم. قال وكان واسع الجبهة صلى الله عليه وسلم، هنا أزج الحواجب صلى الله عليه وسلم. النبي صلى الله عليه وسلم طبعا أنا مش بوصف واحد يكون شبه يعني، لا حاشا بالله، طبعا النبي صلى الله عليه وسلم أجمل ما يكون، لكن أنا في واحد لما أنظر إلى يعني حواجبه أتذكر النبي صلى الله عليه وسلم بهذا الوصف، وهو شيخ من الشيوخ يعني. لو رأيت في وجه الشيخ أبي إسحاق الحويني حفظه الله هذه الصورة اللي هنا عليه، أتذكر أنها أقرب ما يكون بهذا التوصيف لحواجب النبي صلى الله عليه وآله وسلم. فكان النبي صلى الله عليه وسلم ليس النبي صلى الله عليه وسلم كان شديد الشعر فيها، ولكن كانت متصلة هكذا، يعني تراها كأنها تملك من هنا إلى آخر هنا صلى الله عليه وآله وسلم. قال وكان واسع الجبهة أزج الحواجب أنعج عينيه صلى الله عليه وسلم، كان يرى عين النبي صلى الله عليه وسلم فيها شيء من الحمرة. عارف الواحد بيكون سهران مش أحيانا كده في شيء من الحمرة في عين، كانت هذه على عين النبي صلى الله عليه وسلم كما وصفت في وصف دقيق.
قال أهدب الأشفار أقنى العرينين، يعني عنده مناخير كده طويلة هكذا نازله هكذا، وليها من هنا أصلين، هي من هنا أصلين، ليست يعني بتاعت اللي هم الجماعة اللي هم في البلاد بعينها يعني مش من السراج، لكن بتبقى أنفه هكذا النبي صلى الله عليه وسلم، ليها فتحات هكذا وهي طويلة هكذا صلى الله عليه وآله وسلم. قال وسهل الخدين صلى الله عليه وسلم كف اللحية، كانت لحيته كبيرة، كان عنقه جيد مميت عريض الصدر، كان عنقه صلى الله عليه وسلم كأنه جملة واحدة، ليس فيه أشياء كهذه يعني مثلا، لكنها جملة واحدة، ما فيش مثلا عظم من هنا يظهر، لكنها جملة واحدة صلى الله عليه وآله وسلم. قال عريض الصدر، لأن النبي صلى الله عليه وسلم كان عريض من إيه؟ من جهة الأكتاف صلى الله عليه وسلم. سواء البطن والصدر، سواء البطن والصدر دي مش هنتكلم فيها كتير لأن احنا فينا حاجات زي كده فسواء يعني النبي صلى الله عليه وسلم كان من صدره إلى بطنه إلى آخر بطنه كلها يعني في استقامة واحدة، مفيش كرش، مفيش مش عارف إيه، مفيش الحاجات دي يعني صلى الله عليه وسلم. نعم عليه الصلاة والسلام. سواء البطن والصدر راحب راحة صلى الله عليه وسلم، طويل الزندين صلى الله عليه وسلم، أكفه ألين من الحديد، كفه ألين من الحديد صلى الله عليه وسلم. وده في دليل أن الإيد لو كان فيها أثر من العمل يحبها الله كما ورد هذا في الحديث النبي صلى الله عليه وسلم. لكن ده مش أصل أن يبقى الإنسان دايما يبقى كده، لأن أنت ممكن واحد يبقى مثلا وده مش صالح، واحد مثلا بيشتغل في الحديد والأنابيب والحاجات دي وما بيصليش، يقول لك بص هذه الناس بيحبها رسول الله صلى الله عليه وسلم. طب أنت ما بيصليش، طب إزاي بيحبها النبي صلى الله عليه وسلم؟ لا، هي الأيد التي فيها أثر من عمل ده دليل على أن هذا الرجل يتكسب الخير. لكن يد النبي صلى الله عليه وسلم كانت أنعم من الحديد، زي النبي صلى الله عليه وسلم كان يضع يده على الأطفال الصغار كانوا يظنون أنها ألين من الحديد، كانوا يفرحون وهم بيذكروا هذا. النبي صلى الله عليه وسلم يمر على كذا واحد يضع عليه ويقبله وكذا، كانت يده صلى الله عليه وسلم أنعم من الحديد صلى الله عليه وآله وسلم. قال وأما معجزاته فإن من شاهد أحواله وسمع أخباره المشتملة على أخلاقه وأفعاله وآدابه وبدائع تدبيره لمصالح الخلق ومحاسن إشارته في تفصيل ظاهر الشرع الذي تعجز العقلاء والفصحاء عن إدراك أوائل دقائقه في طول أعمالهم، يعني عن النبي صلى الله عليه وسلم، لم يقطع عنده ريب في أن ذلك لم يكن محتسبا بحيله وأنه لا يتصور ذلك إلا بالاستمداد من تأييد سماوي وقوة إلهية. ده مش من إنسان طبيعي، إنما ده كان من وحي من الله عز وجل على هذا كله. يعني إنسان لا يخطئ، كيف له أن لا يخطئ إلا أن يكون من عند الله، وحي من عند الله عز وجل. قال وأن ذلك لا يصح لملبوس ولا كذاب، بل كانت شمائله وأحواله شواهد قاطعة بصدقه صلى الله عليه وسلم. ومن أعظم معجزاته وأوضح دلالاته القرآن العزيز الذي بين يدينا إلى يوم القيامة، الذي عجز الخلائق عن الإتيان بمثله. جاء ليخاطب من بقى الفصحاء، هل استطاع أن يأتي بشيء؟ بآية واحدة ما استطاعش. ومعجز قال معجز كل نبي انقضى بذهابه، وهذا المعجز باقي أبدا هو القرآن. ومن معجزاته انشقاق القمر صلى الله عليه وسلم ونبع الماء من بين أصابعه، طبعا الكلام ده هنتكلم فيه كثير، من بين أصابعه صلى الله عليه وسلم، وإطعامه الخلق الكثير من الطعام اليسير. وقال ورؤي بحصيات يسيرة فوصلت إلى أعين الخلق الكثير. فاكرين دي كانت معركة والمعارك ولا إيه؟ لما أخذ النبي صلى الله عليه وسلم هذا قال إيه؟ شاهت الوجوه فأعمته. كما قال وقال وكما ورد رد عين قتادة بيده فكانت أحسن ما كانت، لما ألقي بسهم وسقط عينه فجاء النبي صلى الله عليه وسلم يحمل إيه؟ عينه وكذا، فردها النبي صلى الله عليه وسلم، ودي علامة من علامات النبوة، معجزة، فعادت ومش عادت ضعيفة، أحسن من الثانية السليمة صلى الله عليه وسلم. قال
قال وحنين الجزع إليه كما يحن العشاق. طبعا معروفة القصة دي لما خطب على المنبر صلى الله عليه وسلم، وإخباره بالغائبات فكانت كما قال صلى الله عليه وسلم، ورد عين قتادة بيده فكانت أحسن عينيه، ودفل في عين علي رضي الله عنه وأرمد فصاح من وقت في المعركة لما قال النبي صلى الله عليه وسلم قال فكان الذي كان من غد الذي أخبر عنه النبي صلى الله عليه وسلم كان علي، فقال علي مرمد العينين يعني فيها رمى، فالنبي صلى الله عليه وسلم جاء فبصق ومسح عينه فذهب هذا منه. إلى غير ذلك من المعجزات التي شاعت ولم يوجد سبيلا إلا كتبناها، ولا يوجد سبيل إلا كتبناها. نسأل الله أن يوفقنا للاقتداء بأخلاقه وصفاته إنه كريم مجيب، والحمد